مع حلول فصل الخريف يبدأ الطقس بالتغير، ويصبح الهواء أكثر برودة وجفافاً، مما يجعل الجسم أكثر عرضة للإصابة بالنزلات البردية. يتكرر هذا السيناريو سنوياً، حيث يلاحظ الكثير من الناس زيادة حالات الإصابة بالزكام أو الأنفلونزا مع قدوم هذا الفصل. فما هي الأسباب العلمية وراء انتشار هذه الأمراض؟ وكيف يمكن تجنبها أو علاجها بفعالية؟ أسباب زيادة الإصابة بالنزلات البردية في الخريف: تقلبات الطقس المفاجئة، انخفاض الرطوبة الجوية، البقاء في الأماكن المغلقة، ضعف النظام المناعي، انتشار الفيروسات. طرق الوقاية والعلاج من النزلات البردية: تعزيز المناعة بالتغذية الجيدة. من المهم تناول الأطعمة الغنية بالفيتامينات والمعادن التي تعزز مناعة الجسم، مثلاً تناول الفواكه الغنية بفيتامين سي كالبرتقال والكيوي